شركة خلال أقل من 10 سنوات قدرت إنها تنافس عمالقة صناع الهواتف مثل سامسونج وأبل وغيرهم، وخلتهم يخافوا يرتعبوا من تواجدها في السوق. الناس حبتهم لأنه شعارهم صنع هواتف مواصفات جيدة مقابل السعر. اليوم رح نحكي عن قصة نجاح شاومي. أهلا وسهلا كوكب التقنية، معكم مقدم الحلقة جواد دياب. معظم القصص بيكون في إلها بطل، وبطل قصتنا هو لي جون. لي جون هو مهندس صيني انولد عام 1969 وتولى عدة مناصب بعدة شركات، كان آخرها المدير التنفيذي لشركة البرمجيات كينغ سوفت عام 1998. عام 2000 لي جون أسس أول موقع له، كان joyo.com. هذا الموقع متخصص ببيع الكتب على الإنترنت. عارف شو بتفكر؟ نعم، نفس فكرة أمازون أول ما بلشت. والأحلى من هيك إنه أمازون اشترت هذا الموقع بال2004 من لي جون بمبلغ 75 مليون دولار. لي جون بعد ما باع موقعه قرر إنه يستثمر بشي جديد كرجل أعمال، فبلش يدور على إشي يستثمر فيه. بنفس الفترة كانت الخدمات الإلكترونية والهواتف الذكية بدأت بالانتشار، فخطرت في باله فكرة شركة جديدة، وجمع بعدها مجموعة من المؤسسين المشاركين لحتى يأسس شركة شاومي. اسم شاومي مؤلف من مقطعين، شاو ومي. شاو بيعني الأرز وبيرمز لكثرة الانتشار، أما مي فبيعني ميشن امبوسيبل أو المهام المستحيلة، وإذا دمجناهم مع بعض فبيعني المهام المستحيلة لنشر منتجات الشركة حول العالم. وهذا هو الرمز اللي كان يعني اسم شاومي لمؤسس الشركة لي جون. الشركة حصلت على الاستثمار وبدأت عام 2010، وبدايتها كانت تصمم واجهة MIUI المبنية على نظام أندرويد. نعم، شاومي ببدايتها ما صنعت هواتف، كانت بالبداية تصنع واجهة مبنية على نظام الأندرويد للهواتف الذكية. أنا دائما بقول إذا في شركة بدها تدخل للسوق لازم يكون في عندها واجهة خاصة فيها، خصوصا أنه معظم الأجهزة اللي موجودة بالسوق، وتحديدا 88% من الأجهزة اللي موجودة بالسوق هي بتشتغل بنظام أندرويد. علشان تميز أجهزتك عن الأجهزة الثانية اللي موجودة بنظام الأندرويد الخام لازم تبني واجهة خاصة فيك إلها أيقوناتها وحركاتها ومميزاتها. نرجع لشاومي اللي أطلقت عام 2011 أول هاتف لإلها، واللي هو MI1. هذا الهاتف كان يقدم تصميم جيد، مواصفات قوية، بسعر مقبول. الكل تفاجأ بهيك هاتف بقدم مواصفات عالية مقابل سعر رخيص نسبيا، والسبب كان هو فلسفة شاومي بالسعر، واللي كانت أرباحنا 5% فقط من المنتج. كيف يعني 5%؟ يعني فرضا الجهاز بكلف شاومي تجميعه من المصنع $100، شاومي بتروح بتبيعه $105، يعني صافي ربحها من العملية $5، واللي هو 5%. ومن هون شاومي بلشت تسوق لنفسها على إنها بتعطيك أعلى إمكانيات بأقل سعر ممكن. طبعا المواصفات العالية والتصميم الجميل مع انخفاض السعر بتخلي الناس تحب شاومي وتشتري منتجاتها. الأحلى من هيك إنه شاومي أنشأت مجتمع على الإنترنت سمته MI Community للناس اللي بيستخدموا أجهزة شاومي، وبيعرضوا فيها المشاكل اللي بتصير معهم وبيقوموا من طرفهم بمتابعتها. هذا المجتمع عمل محبين ومناصرين لشاومي وناس أوفياء لإلها، وبوقفوا معها كل ما أطلقت منتج، وبيدافعوا عنها حتى لو كان في عندها أخطاء، وبنفس الوقت بيساعدوا بعضهم بما إنهم مستخدمين لهواتف شاومي، وبدون ما حتى إنها شاومي نفسها تتدخل. كل شي لهون حلو، بس الإشي اللي ما بتعرفه الناس إنه شاومي لما اعتمدت على فلسفة 5% كان لازم تعوض الأرباح بطريقة ثانية.
كيف يعني؟ عشان أفهمك الصورة خليني أعطيك بالبداية مثال. سامسونج وأبل، الشركتين لما يبيعوا أجهزتهم بيبيعوهم بسعر مرتفع نسبيا، وبيوصل أحيانا لضعف تكلفة التصنيع. ليش؟ لأنه يضاف لتكاليف الإنتاج تكلفة التوريد والمتاجر والوكلاء، والأهم من هيك تكلفة التسويق. يعني زي سامسونج مثلا دفعت في 2013 ما يقارب 14 مليار دولار أمريكي كتسويق لمنتجاتها، وهي المعلومة حكينا عنها بحلقة خاصة بتحكي عن 10 حقائق حول شركة سامسونج، ممكن تلاقيها فوق أو تحت بالتعليقات إذا مهتم. نرجع لشاومي. شاومي ما دفعت تكاليف تسويق ولا متاجر حقيقية، كل اللي عملته إنها باعت على متاجر إلكترونية على الإنترنت بشكل أونلاين. خلينا نقول الإشي الثاني والأهم اللي هو إنه شاومي اعتمدت على بيع خدماتها الإلكترونية، لأنها بالأساس شركة خدمات إنترنت مش شركة هواتف. نعم صحيح، شاومي مش شركة هواتف مسجلة كشركة خدمات إنترنت، يعني شركة برمجيات عندها تطبيقاتها الخاصة مثل جوجل ومايكروسوفت وغيرهم. الدليل إنه في إلها خدمات بث موسيقى وفيديو، كمان في إلها متجر خاص مثل متجر جوجل، غير إنها بتعرض إعلانات داخل الهواتف اللي بتبيعها. وإذا أنت معك هاتف من شاومي أكيد لاحظت إنها بتقترح عليك تطبيقات إنك تكون بتنزيلها، أو حتى بتلاقيها منزلة عندك أول ما تشغل الجهاز. استراتيجية أو فكرة شاومي ممتازة ونجحت، بس بالصين لحالها مش بالعالم. ليش؟ لأنه بالصين ما في عندك خدمات جوجل، والناس بتضطر تستخدم خدمات شاومي وبالتالي تدفع لها. أما برا الصين ففي عندك خدمات جوجل اللي الناس تعودت عليها وتستخدمها، وخصوصا إنها بتيجي بشكل مجاني. فاللي صار مع شاومي برا الصين إنه المستخدمين صاروا يشتروا هواتف شاومي لأنها بمواصفات جيدة مقابل السعر، ويستخدموا خدمات جوجل لأنها مجانية. طبعا انت بتفكر بينك وبين حالك إنه أرباح شاومي مش لازم تكون كبيرة، بس بالواقع أرباح شاومي كانت كبيرة وبتنمو. السبب هو إقبال الناس على شراء أجهزة شاومي بكميات كبيرة. يعني اللي خسرته شاومي بسبب عدم بيع خدماتها عوضته بزيادة الطلبات على هواتفها. عشان تفهم الصورة اللي صارت مع شاومي خلينا أعطيك مثال صغير. نفرض عندنا شركة اسمها صاد. هاي الشركة باعت ما يقارب 100 جهاز، تكلفة كل جهاز عليها $100 من المصنع، زيد عليها $20 للتسويق وغيرها. هاي الشركة بتبيع كل جهاز $170. جينا نقصنا 170 من التكلفة 120، بيطلع عنا ما يقارب $50 صافي ربح للشركة صاد. شاومي أجت أنتجت نفس الجهاز أو بنفس مواصفات هذا الجهاز، شاومي بيطلع عليها نفس الشيء، تكاليف مصنع $100. شاومي لما بدها تحط ربح 5% فلازم يكون الربح $5، يعني سعر الجهاز لما ينباع بيصير $105، وما في عندها طبعا تكاليف التسويق وغيرها مثل الشركة صاد. اللي بيصير إنه الناس لما يتطلعوا على مواصفات الجهاز من شركة صاد يتطلعوا على جهاز من شركة شاومي بيلاقوا إنه بنفس المواصفات من شاومي وبسعر أرخص، فالناس بتروح بتشتري أجهزة شاومي. فشاومي بدل ما تبيع 100 جهاز زي ما شركة صاد باعت بتبيع 1000 و2000 جهاز، وهيك شاومي بصير في عندها مبيعات عالية بتعوض نسبة الفائدة أو الربح القليل اللي موجودة عندها، مقارنة بالشركات اللي بتربح بشكل كبير في منتجاتها لحتى تعوض قلة الطلبات اللي موجودة عليها. بس بنفس الوقت شاومي نشرت أجهزتها بالسوق، وما تنسى إنه هاي الأجهزة اللي انتشرت بتعرض الإعلانات اللي حكينا عنها قبل شوي، وبنفس الوقت بتكون بحاجة لإكسسوارات، فبالتالي بتستفيد منها شاومي
بطريقة ثانية. بعد ما نجحت شاومي بسوق الهواتف، قررت تدخل سوق التلفزيون، ومن بعدها السماعات والباور بانك، كل شيء تقريبا إلكتروني. حتى سوق الشنتات دخلت فيه كمان شاومي. للعلم شاومي بتحاول تقنع الناس إنها مش بس شركة هواتف ذكية، بل شركة تقنية متعددة المنتجات الإلكترونية، وبتحاول تربطهم على نفس مبدأ الإيكو سيستم اللي موجود عند بقية الشركات مثل أبل. برضو للعلم تم تشبيه شاومي بأبل الشرق بسبب تشابه بعض منتجاتها واستراتيجياتها مع شركة أبل. شاومي عاشت فترة ازدهار وانتشار كبيرة، وهاي الفترة حققت فيها أو حطمت فيها أرقام قياسية في المبيعات، لحد ما الشركات فهمت أسلوب شاومي وبلشت تمشي فيه. يعني مثلا شركة هواوي استغلت اسم اونر اللي كان تحتها في وقتها، وصارت تبيع عن طريقه على المتاجر الإلكترونية. وشركة بي بي كي المالكة لأوبو وغيرها أطلقت شركة وان بلس، وكانت تبيع برضه على المتاجر الإلكترونية. هون شاومي بلشت تتضرر وتقل مبيعاتها، وما حققت الرقم اللي كانت تطمح له أو خطتها اللي كانت تطمح لها بال2016، واللي هي تبيع 100 مليون هاتف أو منتج لإلها. شاومي لما شافت المنافسين ما سكتت لهم، وزي ما هم أجوا وكاتلوها ونافسوها بسوق المتاجر الإلكترونية أو الأونلاين، كان لازم على شاومي إنها تنافسهم بنفس سوقهم، واللي هي المتاجر الفعلية أو الأوفلاين. طبعا بعدها فتحت شاومي متاجر فعلية وتعاملت مع وكلاء وتجار، بس حاولت إنها تقوم ببيع منتجاتها بأعلى مواصفات وبأقل سعر قدر الإمكان. بعد هاي الخطوة بلش بريق شاومي يرجع، وبلشت تنافس بالاتجاهين، الأول الأونلاين أو المتاجر الإلكترونية، والثاني الأوفلاين اللي هي المتاجر الفعلية. وهون بلشت شاومي تكبر وتكبر. معلومة على جنب، شاومي بال2018 وتحديدا بشهر 11 قامت بافتتاح 500 متجر فعلي إلها بالهند، وحطمت يوميتها رقم جينيس للأرقام القياسية. طبعا زي ما قلت أجهزة شاومي بلشت تنتشر، وصارت شاومي تكبر وتكبر لدرجة إنها قامت بفصل بعض العلامات التجارية اللي موجودة تحت اسمها، مثل علامة ريدمي اللي صارت شركة مستقلة. حتى بوكو اللي أنتجت هاتف واحد واللي هو بوكو F1 في هذاك الوقت فصلتها وعملتها كعلامة تجارية خاصة بسبب النجاح الكبير للبوكو F1. في كمان برضو العلامة التجارية الأصلية MI اللي خلتها شاومي تحت اسمها مباشرة، وعادة بتكون للهواتف الرائدة من الشركة. في برضو علامة تجارية خاصة بالألعاب اللي هي بلاك شارك. اليوم شاومي تفوقت على أبل وصارت ثالث أكثر شركة مبيعا للهواتف في عام 2020 حسب تقرير أو إحصائية للربع الثالث من عام 2020. حسب التوقعات شاومي راح تتغلب على هواوي وتصير رقم 2، وممكن حتى إنها تكون البديل لهواوي في حال ما انحلت مشاكل هواوي مع الحكومة الأمريكية. ومش بعيد عن شاومي إنها تصير رقم 1 مبيعا حول العالم. يعني مثلا عنا بفلسطين من جديد دخلت عنا وصارت رقم 2 مبيعا بعد سامسونج. نفس الشيء بالسعودية ومصر وغيرهم من البلدان العربية اللي صارت شاومي عندهم من ال5 الأكثر مبيعا للهواتف الذكية. هاي كانت قصة نجاح شاومي. انت شو رأيك بمنتجات شاومي إذا استخدمتهن؟ اكتب لي إياهم تحت بالتعليقات، وما تنسى تشترك بالقناة وتشاركها مع أصدقائك لحتى تنتشر القناة مثل شاومي. شكرا على المشاهدة، نشوفك المرة الجاي إن الله راد.